Bonjour. غادي نكملوا الكور ديال la tension. On a déjà parlé على le potentiel électrique et la tension électrique, et on a dit que la tension électrique est la différence de potentiel. Et donc, UAB est égal à VA moins VB. Donc, il faut commencer par الحرف الأول A. عاد تدير الحرف الثاني B. إذا تقلبوا تدير VB moins VA. إذا هذه la relation qu'on a c'est très importante des exercices. وثاني حاجه هي الريبريزونطاسيون ديال لا طونسيون. خاصك تعرف الريبريزونطاسيون ديال لا طونسيون سي تري سامبل. تندير الريبريزونطاسيون ديال لا طونسيون باغ اون فلاش صافي تتكون فيغ الحرف الاول. الا قال لك يو ا بي دونك فيغ ا، الا قال لك يو بي ا دونك فيغ بي. هادو هما اهم حوايج شفناهم في فيديو بارتي 1. ثاني حاجه هنايا هي لا طونسيون اونتر لي بون ديال فيل ميتاليك ايكال ا زيرو et la tension entre les bornes ampèremètre aussi égale à 0. Maintenant, on va démontrer la mesure de la tension électrique. Donc, pour mesurer la tension électrique, on utilise le voltmètre. Le voltmètre, qui est deux types de voltmètre, qui est le voltmètre numérique ou qui est le voltmètre à aiguille. Voltmètre à aiguille, le principe de fonctionnement est l'ampèremètre à aiguille, اللي شفنا في الكور ديال le courant électrique. تمام تا هو تيكون عنده دو بورن فولتمتر دو بورن واحد يكون هو البوزيتيف والاخر النيجاتيف. البوزيتيف اذا نقراو هنا الفولتمتر البوزيتيف بعض المرات ترمز له بفي والنيجاتيف ترمز له باش بالكم. دونك ان فولتمتر permet de mesurer la tension électrique aux bornes d'un dipôle. اذا تيحسب لك لا تونسيون الكتريك هذا هو الخدمه ديالو هي تيحسب لك لا تونسيون الكتريك aux bornes d'un dipôle. صافي. Il faut toujours brancher un voltmètre en dérivation, c'est-à-dire en parallèle. ضروري خصك تبرونشي en parallèle. العكس ديال الامبيرمتر، الامبيرمتر تنبرونشيوه en série، هذا تنبرونشيوه en parallèle du dipôle considéré، يعني الديبول اللي بغيتي تحسب لا طونسيون entre les bornes ديالو. صافي تدير ما بين مثلا الديبول ديالك ما بين A و B، دونك تتبرونشي الفولتمتر ما بين A و B en parallèle. Et le courant doit rentrer par la borne V, les voies positives, le borne positive, ça me dit V, du voltmètre et sortir de sa borne comme ça me dit la page du mot. Et dans les exercices, غالبا تستعملوا الكم هي البول نيجاتيف ديال الفولتمتر و V هو البول بوزيتيف ديال الفولتمتر. إذا هنا أهم حاجة هو أن الفولتمتر تيتركب على اش؟ على التوازي، يعني اون ديريفاسيون أو بيان اون باراليل مع لاباراي اللي بغيتي انت تميزوري لا طونسيون ديالك. صافي مزيان. هنا واحد الاشاره بان لو كورون ما تيدوش في الفولتمتر. لو كورون ما تيدوش لينا في الفولتمتر مثلا برونشيتيها اون ديريفاسيون مع لاباراي. لو كورون الكتريك غادي يدوز غير في السيركوي ديالك، ما غاديش يدوز في لو فيل اللي مرتبط بالفولتمتر. علاش؟ حيت الفولتمتر نورمالمون تتكون لا ريزيستانس ديالو كبيره بزاف، دونك ما تيخليش لو كورون الكتريك يدوز في لي فيل اللي ديال الفولتمتر. دونك ليكتور دو فولتمتر ا ايغوي. اذا ملي تيكون عندك فولتمتر ا ايغوي كيفاش تنحسبوا لا طونسيون؟ تري سامبل بحال اللي شفنا في لو كورون الكتريك. تنديروا الطونسيون ايغال سي فوا ان سور ان زيرو. سي هو الكاليبر تيكون اون فولت، ان هو لو نومبر دو ديفياسيون انديكي بار ليكوي، يعني الرقم اللي غادي تعطيه لك ليكوي الابره، و ان زيرو هو لو نومبر دو ديفياسيون دو كادرون، يعني شحال عندك في الكادرون في ذاك الميناء، شحال عندك لو نومبر توتال. اذا غالبا تيكون هنايا لو نومبر ديال التوتال هو 100، غالبا تيكون 130 150 اللي هو لو نومبر دو ديفياسيون توتال، يعني عدد التدريجات اللي كاينين في ذاك الكادرون في ذاك الفولتمتر ذاك الميناء ديالك. اذا سي هو الكاليبر فوا 1 سور 1 زيرو. هاد لا ريلاسيون سي تري امبورطون ديرها في بالك. من بعد كاين لانسيرتيتود ابسولو بحال اللي شفنا في الكورون الكتريك في الامبيرمتر. قلنا الامبيرمتر ما تعطيكش لانتونسيتي دو كورون الكتريك اكزاكت، تيكون واحد لانسيرتيتود، تيكون واحد نسبه الخطا. وشفنا لانسيرتيتود ابسولو، شفنا لانسيرتيتود ريلاتيف. بالنسبه لانسيرتيتود ابسولو بحال اللي شفنا pour mesurer la tension، بحال اللي شفنا لانسيرتيتود ابسولو pour mesurer le courant électrique، l'intensité du courant électrique. تدير دلتا U، كنا تنديرو دلتا اي، دابا نديرو دلتا U égale à C fois X sur 100. C
C toujours هو الكاليبر utilisé و X هو الكلاس دو لاباراي. الكلاس دو لاباراي تيكون مكتوب في لاباراي. هذيك لي صوب لاباراي الفولتمتر هو اللي تيحط لك لا فالور ديال X. تمام. وتتكون بالفولت. هذه تتكون بالفولت. لا ميم شوز بوغ الطونسيون هنايا تيكون باش بالفولت. الكاليبر تيكون بالفولت. الان و الان 0 تيكونوا 100 يونيتي. دونك الكاليبر بالفولت الطونسيون تيكون بالفولت. لا ميم شوز هنايا X 100 يونيتي 100 توجور تنديرو على 100 صافي. والكاليبر تيكون بالفولت. دونك اليو في تتكون حتى هي دلتا في دلتا يو تتكون حتى هي باش بالفولت. تيتسمى لانسيرتيتود ابسولو دلتا يو. مزيان. من بعد كاين سكون ابل لانسيرتيتود ريلاتيف. ريلاتيف بارابور لداك لا طونسيون ميزوري لي حسبتي نتايا. دلتا يو سور يو صافي تدير لها دلتا يو سور يو. يعني تتاخذ دلتا يو ليكسبرسيون ديال دلتا يو سور اكس سور 100 وتتقسمها على يو. هذه يو ميزوري اللي حسبتي بهاد لا ريلاسيون هادي. اذا دلتا يو على يو تتعطيك هذه دائما تتخرج لك انفيريور ا 1. خاصها تخرج لك ديما انفيريور ا 1 وتعطيها بالبورسونتاج. تضربها في الصون تديرها بالبورسونتاج. هذه تعطيك البورسونتاج وهذاك هو لانسيرتيتود. هذاك هو نسبه الخطا اللي ممكن يديرها هذيك لاباراي ديال الفولت. L'incertitude relative s'exprime en pourcentage, comme on a, plus qu'il est petit, plus que la précision de la mesure est grande. إذا هنايا تيقول لك بأنها تتكون كل ما كانت صغيرة كل ما كانت لا ميزور ولا لا فالور اللي حسبتي نتايا تتكون تري بريسيز هنايا لا فالور ديالك. دونك إلا بغيتي بريسيزيون تكون مزيانة ديال لا ميزور خاص تكون هاد لانسيرتيتود ريلاتيف خاصها تكون صغيره بزاف. كل ما كانت صغيره كل ما مزيان. وكل ما كانت صغيره على 2% تيكون لاباري مزيان. تكون لاباري مزيان يعني تعطيك لا فالور تقريبا قريبه من لا فالور ديال مزيان. هنا الاشاره فقط بالنسبه للكاليبر. بالنسبه للكاليبر ديما خصك تاخذ الكاليبر الكبير في الاول وعاد من بعد تبقى تصغر الكاليبر حتى تعطيك واحد ديفياسيون ماكسيمال بلا ما ديباسي داك ليغوي التاليه. مثلا عندي الكادرون فيه 100 تدريجه. اذا انا ناخذ الكاليبر الكبير. اذا ملي تناخذ الكاليبر الكبير ليغوي ما تديفياش بزاف تديفيا غير شي شويه. كل ما انا تنصغر الكاليبر كل ما ليغوي تتبقى تزيد ديفيا تزيد تنحرف. اذا ملي توصلوا لواحد الكاليبر تيخلي ليغوي نحرف ودوز داك الكادرون قلنا فيه 100 تدريجه. الا تجاوزات ديك 100 تدريجه ترجع للكاليبر اللي كنت فيه قبل. اذا الكاليبر شوازي خاصك تعرف تختارو مزيان بحيث خصو يعطيك لا ديفياسيون ماكسيمال بلا ما ديباسي ليغوي التاليه. تمام. اذا هذا بالنسبه للكاليبر. هادشي هضرنا عليه في لو كورون الكتريك. اذا هاد لا ريلاسيون سي تري امبورطون بور كالكولي لا طونسيون à partir من واحد الفولتمتر à 8. L'incertitude absolue, la relation ديال الكاليبر في الكلاس sur 100 و l'incertitude relative تيكون inférieur à 1. صافي الكلاس تيقول لك تعطيه لاباراي الكاليبر تيكون بالفولت ولا بالميلي فولت. الا كان بالميلي فولت هاد دلتا يو تتكون حتى هي بالميلي فولت. لا ميم شوز هنايا الا كان بالميلي فولت لا طونسيون سي خصها تكون باش بالميلي فولت. متفقين؟ مزيان. اذا من بعد دابا غادي نهضروا على حاجه اخرى هنايا les lois ou la loi, la loi des tensions dans les circuits électriques. On a normalement deux lois, qui est la loi d'additivité des tensions ou qui est la loi d'unicité des tensions. La loi de l'additivité des tensions. Donc les circuits en série, maintenant on dit un circuit en série qui m'a لاحظتوا بان الفولتمتر V1 هذا الرمز ديال الفولتمتر V1 وهذا V2 لاحظ بانه en parallèle entre les bornes ديال هاد لامب هادي. اذا ملي تيكون en parallèle c'est-à-dire on va mesurer la tension UAB خاص يكون البوزيتيف ديال الفولتمتر مرتبط بالبوزيتيف ديال الجينيراتور والنيجاتيف ديال الفولتمتر خاص يكون مرتبط بالنيجاتيف ديال الجينيراتور. هذه مساله مهمه حيت الا قلبتيهم حيت هذا الفولتمتر ا ايغوي نورمالمون تعطي غير لي فالور بوزيتيف ما تعطيش لي فالور نيجاتيف. إذا خاص البوزيتيف مع البوزيتيف والنيجاتيف مع النيجاتيف. او بيان اون دي البوزيتيف ديال الفولتمتر خاص يكون مع البوان اللي عندها بوتونسيال كبير.
والنيجاتيف ديال الفولتمتر خصو يكون مع البوان اللي تيكون عندها بوتونسيال صغير. تقول لي باش غادي نعرف انا اللي عندها بوتونسيال كبير ولا عندها بوتونسيال صغير؟ تو سامبلومون البوان اللي تيكون عندها بوتونسيال كبير هي اللي تتكون قريبه من البول بوزيتيف. مثلا ناخذ A et B. شكون اللي قريبه للبول بوزيتيف؟ تلاحظوا بان A plus proche que B من البول بوزيتيف. C'est-à-dire ان البوتونسيال VA supérieur على البوتونسيال VB. دونك البوزيتيف ديال الفولتمتر خصو يلصق في الA، والنيجاتيف ديال الفولتمتر خصو يلصق فاش؟ في البي. ضروريه هاد المسائل. الا قلبتيهم سيتادير هاد الفولتمتر ما غاديش يعطيك واحد لا فالور. مزيان. دابا داروا هنايا اونتر A B، دونك لا طونسيون يو A B الفلاش فيغ الحرف الاول. هنايا الفولتمتر V2، اذا بي سي الحرف الاول هو بي. كذلك داروا لنا فولتمتر اونتر A et C. دونك الفولتمتر هذا غادي يحسب لك لا طونسيون يو A C، يعني من سي جوسكا A، يعني بحال نقولوا توتال. حسبنا هذا بوحدو A B B C، دابا A C. مزيان. لا طونسيون A C تتساوي لنا لا طونسيون ديال الجينيراتور. لا طونسيون A C هي لا طونسيون اونتر الجينيراتور. علاش؟ حيت شنو هما لي بورن ديال الجينيراتور؟ هو A، من هنا كاينه A، ومن هنا كاينه C. هاد السي تقدر ديرها هنايا، الA كذلك خصك تقدر ديرو هنايا، حيت البوتونسيال في هاد البوان هو البوتونسيال في هاد البوان. شنو قلنا في لو فيل ميتاليك؟ تيكون البوتونسيال في بوان تيساوي البوتونسيال في بوان اخرى، لا ميم شوز. يعني هاد الA تقدر ديرها هنايا. اذا اونتر لي بورن ديال الجينيراتور كاينه AC. دونك لا طونسيون ميزوري باغ هاد الفولتمتر هذا هو الطونسيون اونتر لي بورن ديال الجينيراتور. شنو تيقول هاد لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون؟ تري سامبل. قال لك لا طونسيون توتال AC، la tension AC, تساوي la tension UAB plus la tension UBC. دائما ملي تيكون عندك واحد la tension كبير entre les bornes A و C، كاينين des appareils en série entre هاد les deux points، أي la somme ديال les tensions UAB plus UBC تساوي tension كبير اللي هو UAC. انت شوف هنا معايا la tension entre deux points d'un circuit est égale à la somme des tensions entre tous les dipôles montés en série entre ces deux points. نفترضوا عندي واحد لومب واحده اخرى هنا الثالثه. اذا عندنا الطونسيون الاول، الطونسيون الثاني، ونزيدوا لومب واحده اخرى الثالثه. اذا شنو غادي يساوي الطونسيون يو ا سي كبير؟ تيساوي الطونسيون ديال اللومب الاولى بلس الطونسيون ديال اللومب الثانيه بلس الطونسيون ديال اللومب الثالثه. صافي. الا كانت شي وحده فيهم عندها فلاش انفيرس في لو سونس اوبوزي مع يو ا سي، حيت يو ا سي يكون فيغ ا، نفترض بان لومب اللي زدنا الفلاش ديالها فيغ سي، يعني اوبوزي لذاك لا طونسيون جلوبال. دون سو كالا اللي مع لو سونس ديال ا سي تيكون عنده اون فالور بوزيتيف، مثلا يو ا بي تكون بوزيتيف. هاد الوسطاني اللي عنده فلاش اوبوزي مع لا طونسيون جلوبال غادي يكون نيجاتيف، و يو بي سي غتلاحظ بان الفلاش ديالو فيغ ا سي فيغ ا حتى هو، اذا هذا يكون بوزيتيف هذا بوزيتيف، والاخر اللي عنده في لو سونس اوبوزي تيكون نيجاتيف. هنا واحد القاعده هو ان دائما لا طونسيون دو جينيراتور ديما تيساوي لا سوم ديال لي طونسيون ديال لي زاباري اللي معاه في البوكل. هذه تتسمى بوكل بحال شفنا في لو كورون الكتريك. اذا الطونسيون دو جينيراتور تساوي دائما لا سوم ديال لي طونسيون ديال لي زاباري اللي معاه. نفترضوا كاينه لومب واحده اخرى هنايا، دونك الطونسيون دو جينيراتور هي الطونسيون ديال هاد لومب بلس الطونسيون ديال هاد لومب بلس الطونسيون ديال هاد لومب. نفترضوا الرابعه كاينه هنايا غادي تزيدها الا كانت. صافي. اذا حتى نزيدو نكملوا الدوزيام لوا ديال لي طونسيون دون لي سيركوي الكتريك